شوكت اسمع زيارة جعفر هناك، واشوف انغاد كم قبة ومنارة، واجي يم الضريح محمل هموم، واسولف وي امامي بكل عبارة، ورد من البقيع وتسأل الناس شنو وضع المراقد والزيارة، واقلهم مبني كله هناك، واقلهم مبني كله ومثل الحسين حضرة وصحن زوار ونظارة، واشوف على البقيع الناس حملات ومشي ورايات كل ليلة ونهارة، ودق موكب عزاء الصادق هناك، واكتب عالطريق اجمل عبارة، جواز بلا جواز الزاير يفوت، وهلا بكل الاجا يعزي بحرارة، وهلا بكل الاجا يعزي بحرارة.